حفرتها بيدي قبل اسبوعين. خالها نايم على الكروته وهي لابسه بالينه بيضة. اذا ما اجى الحرب لهنا راح اتخذ اجراء شوف عين وسمع ذان. وهذا الشيء احنا ما نهجم على احد، لا مستحيل ما نهجم ونكبر راسه وكذا، احنا نشويه بعرضه نشويه حتى يشوف نتمادى على الزلمة زيادة. زعيمة الحربي على يد زعيم القادة الباشا قافل عليك، راح يتوزع على كافة الجروبات، لأن كبر راس وما خلى احترام النفسي وأنا القافل ابن النجدة. بس اخذوا راحتكم وأنا راح اترخص اتعشى وراح ارفع النداء باشات. ابد شلت التجميد ولكم اي بنيه بالبيت وعلى بنات فرقتكم الكل تخضع لكم، واللي ما تخضع لكم جروها قوة، واللي مو قوة اي لكم. تمام؟ ابو علوش هاي ب9:07 وراح تشوفون الفيديو.